تعالوا دلوقتي نستعرض الرحله مع الريليشنال داتابيز بدءا من الغرض من انشاء قاعده البيانات وحتى نصل لمرحله سؤال قاعده البيانات واستخراج اجوبه منها من خلال الستراكشرد كويري لانجويج او الاس كيو ال. تبدا الرحله بتحديد الهدف من الدراسه وبالتالي تحديد الهدف من انشاء قاعده البيانات. دي اول مرحله. ثاني مرحله ببدا احدد ايه الاسئله اللي انا عايز اسالها لقاعده البيانات. انا مثلا انشات قاعده بيانات بهدف متابعه درجات الطلاب في المراحل الدراسيه المختلفه. فبالتالي بحدد ايه الاسئله اللي انا عايز اسالها لقاعده البيانات عشان احصل منها على الاجوبه. المرحله الثالثه ببدا اعمل الكونسبشوال موديل او الكونسبشوال ديزاين للداتابيز. ده بصممه على الورق وبيحدد العلاقات بين عناصر قاعده البيانات وبعضها. المرحله التاليه هي عباره عن الفيزيكال سكيما او الفيزيكال ديزاين. هذا الفيزيكال ديزاين ان انا بحول الداتابيز لصوره يستطيع الكمبيوتر ان يقراها وتخزن بداخله. اخر مرحله اللي هي مرحله الاستفسار او الاستخدام الخاص بالستراكشر كويري لانجويج او الاس كيو ال. الاس كيو ال هي لغه محدده ومعياريه بستخدمها في ان انا اسال قاعده البيانات عشان ترد عليا باجوبه على الاسئله اللي بسالها. احنا اتكلمنا قلنا ممكن يكون الهدف من الدراسه هو متابعه درجات الطلاب، وبالتالي الاسئله اللي اسالها هي درجات الطلبه في ماده كذا او ايه هي اعلى درجات حصل عليها الطلبه والى اخره. تعالوا نشوف الكونسبشوال داتا موديل اللي قدامنا. قلنا ان اول حاجه في انشاء قاعده البيانات هو تحديد الهدف من الدراسه. الهدف من الدراسه بيحدد بالتالي الاسئله اللي انا عايز اسالها في قاعده البيانات والاجوبه اللي انا هاخدها منها. في المثال اللي قدامنا احنا صممنا كونسبشوال داتا موديل بهدف استعراض او متابعه درجات الطلبه. عشان نبص على الداتا موديل هنلاقي فيه ثلاث عناصر اساسيه هي الانتيتي تايبس والاتريبيوت تايبس والريليشن شيب تايبس. هنبص قدامنا الانتيتي تايبس هي الاكزام اتنديز والريكورد كارد وهي تمثل بالمستطيل. طيب الاتريبيوت تايبس هنلاقي ان في اتريبيوتس تابعه لكل انتيتي تايب، فالاكزام مثلا تابع للسبجكت والاكزام نمبر، بينما الاكزام اتنديز تابع ليه النيم والستودنت نمبر والفون والايميل وهكذا فيما يخص الريكورد كارد السكور النيم السبجكت الريكورد نمبر. نيجي لثالث عنصر من العناصر المكونه للكونسبشوال داتا موديل وهي الريليشن شيب تايب. هنلاقيها ممثله بالمعين الموجود قدامنا. اول واحد اللي هو سيت وثاني واحد اللي هو ريكورد. بمعنى اخر ممكن نقول ان الريكورد كارد ريكوردز ذا اكزام ريزلت. بعد ما بنخلص الكونسبشوال داتا موديل بنستقر على تصميمه بنبدا في تحويل هذا الكونسبشوال داتا موديل الى فيزيكال داتا موديل او بمعنى اخر بندخله جوه الداتابيز مانجمنت سيستم عشان يبتدي ياخد الستورج بتاعه على الكمبيوتر. الداتابيز مانجمنت سيستم بيحجز للداتا موديل الكونسبشوال داتا موديل دوت بعد تحويله جزء من الستورج. هذا الجزء من الستورج بيحجزه وفقا للداتا تايبس اللي سبق اتكلمنا عنها واللي هي بتحدد في كل جدول من الجداول. كل انتيتي تايب بيتم تحويله الى جدول. كل انتيتي تايب ليه مجموعه من الاتريبيوت تايبس، هذه الاتريبيوت تايب بتحول الى فيلدز في هذا الجدول. وبالتالي كل فيلد ليه داتا تايب معين بيتم تخزينه جواه وسايز معين لهذا النوع من الداتا تايب. وبالتالي من هنا بيقوم الداتابيز مانجمنت سيستم بحجز التخزين الملائم لهذه الانواع من البيانات وهذه الجداول. يبقى دلوقتي حددنا الهدف من الداتابيز، صممنا الكونسبشوال داتا موديل وعملنا الفيزيكال داتا موديل في الداتابيز مانجمنت سيستم. يجي دلوقتي الوقت بقى اللي ابدا فيه اسال الداتابيز واخد منها اجوبه باستخدام الستراكشر كويري لانجويج او الاس كيو ال. قلنا قبل كده ان الاس كيو ال هي لغه محدده وليها معايير محدده جدا في كتابتها. فلو قلنا ان في اكزامبل من الاس كيو ال ستمنت هنلاقي فيه ثلاث كلمات اساسيه: select from where. الجزء الخاص بالselect بحدد فيه الفيلدز. So we select fields from table where بحط فيه الكونديشن الخاص باختيار الريكوردز من هذا التيبل وهنشوف امثله عديده على ذلك فيما بعد. الجزء الخاص where بحط فيه شروط معينه كونديشنز معينه اما ان تتحقق كلها او جزء منها. قدامنا البوليان اوبريتورز ودي بتوضح الشروط وكيفيه تحقيقها مع بعضها. A and B معناها ان لازم اتحقق الشرطين A و B معا. A or B معناها بتحقق اي من الشرطين تظهر النتيجه. A زور B معناها ان تحقق تقاطع الشرطين لا يظهر النتيجه. A not B معناها ان الشرط بيحقق ما ينتمي ل A فقط ولا ينتمي ل B باي حال من الاحوال. خلينا ناخد مثال على كده.
A and B لو قلنا عندنا مدرسة فيها مجموعة من الفصول، عايزين نعرف الفصول اللي فيها أولاد وبنات A and B. A or B عايزين نعرف الفصول اللي فيها ولاد أو فيها بنات. A زور B عايزين نعرف الفصول اللي فيها ولاد فقط أو بنات فقط. A not B معناها عايزين نعرف الفصول اللي فيها أولاد فقط وليس بها أي بنات. عشان نقدر نفهم ال SQL كويس لازم نجو to WSP Schools، هنلاقي لينك موجود تحت، يا ريت تقدر ندخل على هذا اللينك ونذاكر قاعدة البيانات اللي بتمثل العملاء والاوردرز بتاعتهم، ونبتدي نعمل كويريز باستخدام ال SQL على هذه التيبل. طبعا الكويريز الواضحة قدامنا select customer name والcity، اختار customer name والcity اللي هم اسماء فيلدز من جدول الكاستمرز، ده أول واحد. ثاني واحد select asterisk. asterisk دي معناها استختار كل الفيلدز اللي موجوده في جدول الكاستمر، لكن بشرط ان الكونتري الدوله اللي جت بعدها الكاستمر تكون مكسيكو. ثالث مثال select asterisk from customer، اختار كل الفيلدز اللي موجوده في جدول الكاستمر حيث ان الكاستمر اي دي رقم الكاستمر هو 1. اخر مثال select asterisk from customer، اختار كل الفيلدز اللي موجوده في جدول الكاستمرز where customer ID اكبر من 10 حيث ان رقم العميل اكبر من 10. وخلونا ندخل على الموقع ونجربها ونشوف النتائج. قدامنا مثال لجدول فيه 4 فيلدز، الاي دي نمبر، النيم، السبجكت، المارك. محتاجين ان احنا نعرف all the students who study history A. اوكي؟ فبالتالي بنعمل SQL statement بهذا الشكل: select name subject and mark اللي هو اسماء الفيلدز واضحه قدامنا فوق from التيبل اللي اسمه students where subject equals history A. بالتالي بتظهر النتيجه تحت ان اسلام واحمد هما اللي بيعملوا studying لهيستوري A والماركس بتاعتهم 5 و4. قدامنا دلوقتي مثال تاني على نفس الجدول اللي فات، لكن في المثال ده عايزين نختار الستودنت اللي اسمه اسلام وحاصل على درجه اعلى من 4. فبالتالي بنعمل SQL statement بالطريقه الموضحه قدامنا select asterisk، بمعنى اخر هات كل الفيلدز اللي موجوده في التيبل اللي اسمه students where the name equal اسلام and in the same time المارك اكبر من 4. وهيظهر عندنا النتيجه ان الاي دي نمبر بتاع اسلام رقمه هو 14، اسم اسلام، السبجكت اللي هو بيدرسه هو هيستوري A والدرجه بتاعته 5.